Bonsoir à tous, j'espère que vous allez bien. Alors اليوم جيت جبت لكم la recette تاع تشيز كيك بطريقة جدا جميلة وبسيطة. نحتاج pot تاع ياغورت فواكه حمراء، ونزيدو عليهم deux pots تاع جبن طبيعي من la marque تاع صومام. نزيدو لهم نصف ملعقة تاع حليب مكثف محلى نيسلي، ونزيدو لهم ملعقة كبيرة تاع la vanille. نحركو هذا الخليط حتى يتجانس مع بعضاه كما راكم تشوفوا بهذه الطريقة بال batteur ولا بال pétrin. ومن بعد نزيدو عليه 4 مغارف نتاع la crème chantilly، ونزيدو عليه la crème liquide حوالي 300 سنتيلتر، ونكملو نضربو الخليط تاعنا مليح حتى يطلع ويولي une crème، يولي هكذا شغل حاكم روحو شوية. انا حبيت ندير ال goût تاع التوت، نتوما تقدروا ديروا اي ذوق. نجيب شيكولا تاع la saveur بذوق ال mûre، بذوق التوت، نذوبها في حمام مائي. ونغطس les boudoirs تاعي كامل ثم. انا les boudoirs كنت قسمتهم على زوج، اولا ما كانش عندي بزاف، وثانيا باش الشكل تاع الحبة يجي صغير و mignon هكذا يجي صغيرون. هنايا استعنت بهذا ال porte-manger تاع الزجاج، ستفت فيها les boudoirs تاعي، درت شوية la crème من تحتها، ومن بعد جبت هنايا la pâte de fruits تاع فرويور ذوق ال mûre ثاني، درتها طبقه مليحة في الوسط، ومن بعد زدت عليها ثاني حبه تاع نص حبه تاع ال boudoir، وزدت la crème هذيك حتى للفوق. هنا زعما c'était prévu ندير حبات تاع التوت من الفوق، الله غالب ما كانش متوفر ماشي وقته، درت حبه تاع fraise. هنا زدت كملت الحبة الاخرى اللي كانت عندي بنفس الطريقة كما راه موضح في الفيديو. انا باش نكمل les verrines تاعي جبت، كان عندي شوي gâteau sec هذاك تاع كاسكرو تاع بكري، وكان عندي gaufrette تاع Double Mix. كيما على بالكم ال gaufrette تاع Double Mix فيه ال gras هذاك بزاف، فيه الزبدة بزاف. تما رحيتهم مع بعضان في ال hachoir، رحيتهم très très bien، ودرت طبقه مليحة من تحتها، وزدت عليهم la crème اللي كنا خدمناها كيف كيف، وزدت la pâte de fruits في النص باش يجي كي تضربيه هكذا بالمغرفه يجيك في الوسط ال goût تاعها. وكملت شكلتها كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقة، ودرت لها شوية les fraises من فوق، جات قنبلة في البنه. انا personnellement عجبتني هذه اللي درتها بالخلوطه تاع الكاطوات، وخير من اللي درتها ب les boudoirs. هي الشكل الاخرى اللي باهيه، بصح في ال goût هذه خير. اللي ب les boudoirs ثاني بنينه، بصح انا حبيت هذه اكثر. نكمل les verrines تاوعي حتى نخلص la quantité. هنا انايا خرج لي 4 حبات هذو تاع les verrines، وخرج لي هذوك الزوج اللي كنا خدمناهم كيف كيف ب les boudoirs، وخرج لي plat ثاني كبير جاي ovale ثاني زدت خدمته، قعدت لي la crème، درت شغل شوية بزاف. تقدروا ديروا نصف الكمية برك تكفيكم الا كنتوا في عدد قليل في الافراد العائلة. هنا جبت زوج مارس دبول، ربطتهم كيما راكم تشوفوا، جاو بزاف باهيين وبزاف كيوتين وبزاف مينيونين، ونحطوهم directement في الفريجيدير على الاقل 6 سوايع باش تحكم روحها مليح، وتاكلوه بالصحة والعافية ان شاء الله. هنايا نكونوا لحقنا نهاية هذا الفيديو، نتمنى ان الوصفة تكون نالت اعجابكم. ما تنساوش تخليو لنا j'aime و des commentaires شابين كيما نتوما، وتخليو لنا abonner الا ما كنتوش مابونين، وتاكتيفيو la cloche باش يلحقكم كل جديد، اي وصفه نحطوها تجيكم ان شاء الله. وهذا ما كان، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.